بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. حبيت النهاردة اعمل معاكم في الفيديو ده، اشارك معاكم يوم الفطار بتاعنا يوم الجمعة. يوم الجمعة بيبقى يوم يعتبر بالنسبة لنا مميز، لا فيه دروس ولا فيه مدارس ولا فيه شغل، وكلنا موجودين في البيت. فبحب ان انا اعمل فيه الفطار ونتجمع كلنا فيه مع بعض، لان بقية ايام الاسبوع بيطلعوا يروحوا المدارس، واللي بيروح الدروس واللي بيروح شغله، فما بنبقاش موجودين مع بعض كتير. فانا بحب يوم الجمعة ده ان انا اعمل فيه الفطار ونبقى متجمعين كلنا مع بعض. اول حاجة عملتها جبت بطاطس وقطعتها صغير مكعبات صغيرة، وحطيتها في طاسة، في حلة، في اي حاجة، وحطيت عليها نص قرن فلفل اخضر وحطيت عليها ملح وشوية كمون. ما حطيتش اي زيت، ما حطيتش اي حاجة خالص، انا حطيت البطاطس بس كده، وهسيبها هتستوي يعتبر على البخار منها فيها كده هتستوي. هسيبها بقى لغاية ما تستوي، وهبقى ارجع هوريها لكم شكلها بعد ما هتستوي من غير اي حاجة، من غير لا زيت ولا اي حاجة. خايفة عليها لحسن تتحرق، ممكن تبقى تحط لها معلقتين مية بس ما تكتريش عن كده، على العين الصغيرة خالص، اهدى عين وسيبيها. معايا بتنجان، انا ما كانش عندي بتنجان اللي هو العروس الرفيع الصغير ده، كان عندي بتنجان رومي، قطعت بتنجانتين وغسلتهم وهقليهم في الزيت. علشان كده انا ما حطيتش على البطاطس زيت، وما عملتش البطاطس مقليه. انا كان ممكن اعملها مقليه، بس انا قلت كفايه ان هيبقى البتنجان مقلي، وهيبقى معانا كمان طعميه هتبقى مقليه، فكده هيبقى زيوت كتير قوي معانا. دي ال- الدقة اللي احنا كنا عملناها في الفيديو بتاع التجهيزات. اللي ما شافش الفيديو بتاع التجهيزات يرجع يشوفه. اهي انا كنت حطاها في الفريزر، لسه مطلعاها من الفريزر دلوقتي. انا بوريك ان انا باخد من البرطمان بسهولة. هي متجمدة، بس مش لدرجة ان انت ما تعرفيش تاخدي منها، لا، انا بطلع منها سهل خالص اهو. بص هي فكة، لان هي عليها ملح، فهي سهلة في ان انت تطلعي منها وتشتغلي بيها على طول. علشان كده التجهيزات دي بتسهل علينا، لا كنت بقى هقشر توم واقطع فلفل وادق واعمل، لا، هي بكل سهولة طلعت البرطمان وخدت منه حتة وهرجعه تاني الفريزر على طول. هتفضل معايا مدة كويسة. احط منها على البتنجان اهو زي ما انتوا شايفين. لو عندك البتنجان الصغير اعمليه برضو عادي، سواء هتسلقيه او هتقليه وهتحشيه بالدقة دي، بيبقى طعمه حلو جدا. بس انا عملته كده النهارده. برضو بتبقى سهلة معاكي لما بتكون عايزة تعملي سمك مقلي، مجرد ان انت بتنضفيه، عندك الدقة بتبقى جاهزة، بتحطي شوية في طبق وتحشي بيه السمك. بتبقى بتسهل عليكي الدنيا وبتخلي كل حاجة تخلص معاكي بسرعة. عايزة تحطيها برضو على السمك المشوي، برضو بتبقى كويسة وبتمشي معاكي، بتوفر عليكي كتير. انا عملت البتنجان كده، ما كنتش حاطه عليه ملح ولا اي حاجه، لان احنا كنا عاملين الدقه دي حاطين عليها الملح والكمون والليمون. يعني هي كانت فيها كل حاجه مش محتاجه. هي هتحدق البتنجان وهتخليه طعمه حلو. معانا بقى البطاطس اهي استوت خالص، معلش البخار بتاعها طلع في الكاميرا. اهي استوت، ما حطيتش عليها اي حاجه. بص اتهرست خالص اهي، ما حطيتش غير الملح عليها والكمون. جبت في طاسة على النار معلقة زيت واحدة بس، ونزلت واحدة طماطم متقطعة تشويحة صغيرة، وهنزل عليها بحتة فلفل، يعني ربع قرن فلفل أخضر كده، وهحطه مع الطماطم وهشوحهم مع بعض. مفيش دقيقة إن شاء الله وهتستوي معايا اهي. دي اللي أنا هعمل فيها الفول. أنا هعمل الفول النهاردة بالفلفل والطماطم. طيب في الفيديو بتاع التجهيزات برضو احنا عملنا الفول. هتشوفوا شكل الفول بعد ما عبيته وحطيته في الفريزر. هتشوفوه معايا دلوقتي مستوي خالص، ورغم ان هو ما خدش على النار يعني اقل من ساعتين، ساعتين الا ربع، كان مستوي معانا اهو. والكيلو الفول اللي انا عملته معاكم عبيته في 13 كيس، وما كانش يعني الكميات بتاعته ما كانش صغيره، لا كان كميه كويسه جدا. يعني الشويه دول عملوا لي طبقين حلوين من الفول، هتشوفوه معايا في اخر الفيديو. عملوا لي طبقين محترمين من الفول. بينفع معاكي في الفطار، بينفع معاكي في العشاء، بينفع معاكي في اي وقت الولاد يقولوا جعانين بتطلعي الكيس وبتعمليه. بصراحه بيريح وبيوفر عليكي كتير. حطيت على الفول ملح، وهحط كمان شوية كمون، وخلاص على كده. عايزة تحطي شطة، بتحبي الشطة حطي شطة.
أنا ما عنديش حد بياكل الشطة قد كده، فما باحب إيه، أعمله كده وخلاص. دي واحدتين طماطم قطعتهم في طبق، وحطيت عليهم حتة جبنة بيضا، أي نوع جبنة عندك، عندك فيتا، عندك اسطنبولي، عندك قديمة، براحتك حطي جبنة وقلبيها مع الطماطم، بتبقى حلوة وبتبقى صنف كده جنب الفطار، حلوة وإحنا بنحبها. خلاص عملنا الجبنة وعملنا البتنجان وعملنا البطاطس، هنخش بقى على ايه الأهم حاجة في الفطار بتاعنا، الطعمية. عجينة الطعمية دي أنا عاملاها في البيت، هعملها معاكم إن شاء الله في فيديو، هخليكي تعمليها في البيت بكل بساطة وسهولة، ومش هتشتريها من بره تاني، هتبقى سهلة وهتحبيها وهتحبي عمايلك فيها، لأن هنعملها في البيت بطريقة سهلة، بطريقة سهلة خالص. أنا معايا عندي المكبس بتاع الطعمية ده، هعمل بيه كام واحدة بس علشان أوريها لك. لو مش عندك المكبس هتعمليه زي ما انا هعمل بالمعلقه، انا بستريح اصلا طريقه المعلقه. مش عايزه تعملي بالمعلقه، مش عايزه ما عندكيش المكبس، خلاص اعمليها بايديكي. عندك سمسم وعايزه تعمليها اللي هي الاقراص الكبيره بايديكي، اعمليها. انا بصراحه مش بحب اعمل الطعميه بايدي وما كانش عندي سمسم، فانا حبيت اعملها بالمكبس ده كام واحده بالمكبس، وحبيت اكمل الباقي بالمعلقه. أنا باحب باعمل بالمعلقة ليه، بتبقى طالعة صغيّرة وطويلة كده، عاملة زي إيه، زي الكفتة كده، طولية، وفي نفس الوقت بتبقى مقرمشة وحلوة. هاكمّل الطاسة باقي الطاسة بالمعلقة، وهنقلّبها لمّا تحمَر على الجنب الأول هنقلبها. الطعمية من الحاجات المهمة طبعًا على الفطار، فإحنا لمّا بنشتريها من برّه ممكن تحس إن هي يعني هي غِليت، وكل حاجة الأيام دي غِليت، لمّا بنعملها في البيت بتوفّر علينا. أنا دلوقتي باعملها في البيت على طول، لإن باحس إن هي بتوفّر عليّا كتير، لإن كل حاجة بقت غالية. معانا أهي بعد ما احمرِّت، خلاص هنطلّعها، طلّعيها على مناديل مطبخ عشان تصفّي الزيت. هو الفطار النهارده كان فيه زيوت كتير، بس اللي هو في البتنجان وفي الطعمية، بس مش مشكلة، يالّا إحنا هنستحمل كده، بتوع الرجيم النهارده يبوظوا معانا ال الرجيم النهارده يبوظوه، بس كله عشان خاطر إيه، لمّتنا مع الولاد. وممكن إحنا ما نكترش، يعني إحنا ممكن ما ناكلش طعمية وبتنجان كتير، ونقضيها برضه إيه جبنة بطماطم، البطاطس برضه هي نشويات صحيح بس ما عليهاش أي دهون، والسلطة ده طبق السلطة اللي إحنا بنعمله. أنا عملت طماطم وقطعت معاه خيار، وهيبقى هيبقى فلفل وطماطم وخيار وعودين بقدونس، يعني ضبّطيها كده. ولو في جزر، بس أنا ما حطيتش جزر النهارده، أنا حطيت فلفل وحطيت طماطم وخيار وعودين بقدونس، وضبّطي بقى طبق السلطة بتاعِك. عايزة تحطّي أي حاجة إضافات تانية براحتِك، حطّي اللي أنتِ عايزاه. بس إحنا النهارده الجمعة، وما حبيتش كمان إن أنا أحط عليها بصل، أنا باحب أحط على السلطة بصل بصراحة، بس ما حطيتش النهارده علشان الجمعة وعلشان اللي هيروحوا يصلّوا في الجامع. وآدي بقى الفطار معانا بعد ما خلّصناه، وقعدنا وفطرنا والحمد لله. يا رب الفيديو يكون عجبكم، ومشاركة الفيديو النهارده تكون عجبتكم، ولو عجبكم الفيديو ما تنسونيش باللايك والشير والسبسكرايب. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.